عليكم البنات، خوتي وخواتاتي والامهات ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا دوزتوا هاد الايام ديال سيدنا رمضان، هاد ال10 ايام على خير وبخير وبصحه جيدة يا ربي، والله يمتعنا ويمتعكم به بالصحة والسلامة يا ربي العالمين، على المسلمين كاملين يا ربي. خوتي، اليوم هنا غادي نوجد معكم فطور كامل بالخبيز ديال الدار، الخبيز اللي غادي نديروه في الطويجينه. شوفوا كي جا رائع البنات. المهم هنا البنات، انا ساليت الخبيز ديالي ومن بعد غادي ندوز باش غادي نوجد الطويجنات ديالي. اليوم البنات، انا راه صبحت عيانه كنموت، ومع ذلك وضروري المراة المغربية خاصها توقف في ال potager اللي عندها وليداتها. المهم المراة المغربية باش معروفه؟ المراة المغربية معروفة برمضان، واخا تكون مريضه، واخا تكوني فيك الوجع، واخا تكوني مهرسه، واخا تكوني اللي كان، خاصك توقفي في ال potager. ال potager وما ادراك ما ال potager. المهم هنايا البنات، انا ساليت الخبيز ديالي، ما درتوش انا، درتو الميمه، عجناتو خبزاتو في الطويجينه وصافي، وحيدناه خليناه حتى يبرد. وهنايا انا دزت اللافابو باش نقي بطاطا باش غادي ندير الدجاج وبطاطا. هنا البنات، انا غادي ندير الدجاج وبطاطا. المهم هنايا شوفوا هذا الشيء اللي راه المراة ما يمكنش راها واقفة ويديها في الماعن. هنايا الماعنات ديالي ديال السحور، انا البنات ما كنصبحش الماعنات ديالي ديال الليل، كنتسحر كنغسل الماعناتي، كنفطر تنغسل الماعناتي. هنايا انا كنستف الماعنات ديالي ديال السحور باش نخوي عليا ال potager. هانتوما غادي نحيد الماعنات ديالي، انا كنبغي ال potager نخدم فيه يكون خاوي البنات. والمشكل انا واخا نفيق معطله، يعني انا في رمضان ما نكذبش على الله تنفيق حتى 12 ونص، الوحده، بحكم اننا بالليل ما تنعسوش بكري، حتى كنتسحروا حتى كنصليو، ما كنفيقش بكري. ولكن une fois تنفيق تلقى الكويزينه عندي نقية صافي، كنبدا في التحضيرات ديال الفطور ديالي، والحمد لله كنجي مع الفطور مع المغرب نيشان، ونقدر كاع نكون تنسالي قبل الفطور بشي 10 دقائق وتنجلس نرتاح. المهم بنادم الخفيف هو هذا، انا خفيفة في شغلي ما نكذبش على الله، انا واخا نفيق معطلة ولا هادي، شغلي كنقضيه وتنساليه. المهم انا هنايا البنات غادي ندوز للقوق. انا القوق راني جابوه ماني الدار ودرتو كيتسلق قدامي باش ما نضيعوش، باش ماشي نتلها مع الفطور ومع الخبيز وهادي ونخلي القوق يضيع ليا. انا هنايا درتو كيتسلق لحقاش جبناه، درناه طاجين، درناه مع اللحيمه، نتوما ماني الخير درناه. ايوا دابا الوليدات والعائلة تشهاوه مسلوق باش يفطروا به. ça y est، هنايا درتو تسلق مع الحامض والماء، ça y est، يعني مع الليم والماء صافي. هنايا غادي نصفيه، انا صفيته غادي نخليه على جنب، نتوما كتشوفوا البخار. صافي، هنايا غادي نخليه على جنب وغادي ندوز نغسل هذيك الكوكوط ديالي. شوفوا البنات، الا بغيتو ما يتجمعوش عليكم الماعن من مور الفطور، اللي طاحت لك غسليها، اللي طاحت لك قدامك غسليها. دائما ال potager نخليه خاوي قدامك، الزيوفات ال potager صبنيهم، نشريهم، حيديهم عليك. دائما الكويزينه ديالك تكون نقيه، ماشي غير مدهيه مع الفطور صافي ننسى الماعن وننسى البوطه خايب موسخه ونسى. انا بعدا كنبغي نقضي شغلي ونوجد الماكله، تنبغي انا ال potager يكون نقي، البوطه ممسوحه. ها نتوما كي كتشوفوا، انا غادي نغسل الكوكوط ديالي ونحيدها من الطريق، وعاد غادي ندوز ندير يديا في الطواجن باش يدي تبقى غير الطواجن ان شاء الله. خليكم معايا. ايوا صافي البنات، انا هنايا ساليت غسلت معناتي. المهم هنايا غادي ندوز غادي ندير جوج ديال الطويجنات، غادي ندير طاجين ديال الدجاج وبطاطا والزيتون، وغادي ندير الكوكوط فيها اللحم و l'haricot. صافي، هنايا انا درت البصيله، الحاجة دارت البصيله، قلنا لها اليوم انت طيبي لنا طويجين باللذه ديال صبيعاتك. المهم هنايا دارت البصله من التحت، دارت الدجاج، صافي، ودارت مليحة. وهنايا غادي تزيد قريصه ديال الزعفران الملون شوية ماشي بزاف، وباقي غادي دير الزيت، واه غادي دير الزيت صافي، وغادي تردو فوق البوطه. هنايا غادي تشعل البوطه، في الاول غادي دير البوطه شوية مجهده. هنايا البنات، انا راني نصبت اللحم اللي غنديرو مع l'haricot صافي. وهنايا ها نتوما كتشوفوا، هي بدات تتقلبوا، يعني الطياب بدا تيدخلو. هنايا راه نقصات البوطه على الطاجين، وهنايا غادي التوابل، عاد زادت التوابل، يعني شوية الخرقوم، شوية الابزار، شوية ديال سكينجبير، ومن بعد غادي تستف هذيك بطاطا. هنايا البنات، علاش درنا جوج حاجات؟ غتقولوا لي علاش، يعني استهلاك وهادي وهادي، بنادم يعني تيكون صايم. لا البنات، ماشي هكاك. الزوج ديالي انا شرحت لكم ديك المرة ما تياكلش اللحم، والعائلة تيتشهاو لحيمه بالقناريه بشي حاجة، والزوج ديالي ما يقدرش ياكل اللحم، حتى المرقه اللحم ما يقدرش ياكلها. هذاك الشيء علاش يعني ضروري خاصك ديري له طويجين ديال بطاطا، هو عطية غير طاجين بطاطا والزيتون. المهم هنايا البنات انا غادي ندوز عاوتاني باش غادي نوجد البقوله. غادي ندير la sauce ديال البقوله ونوجد البقوله، بحكم ان البقوله انا déjà كانت عندي في ال congélateur، كنت وجدتها معكم ديك المرة، كنطيبها تنديرها في الميكات ونلوحها في الفريغو. المهم هنايا البنات انا درت زويته وغادي ندير القزبور والمعدنوس، غادي ندير القزبور والمعدنوس. عرفتي راه فاش تتكوني واقفة تطيبي وال potager عندك خاوي ونقيقي، عرفتي كتكوني active. صافي هنايا درت القزبور والمعدنوس مقطع طري، ودرت القزبور والمعدنوس كان عندي في ال congélateur، لحقاش راكم عارفين البقوله خصها القزبور والمعدنوس بزاف. صافي هنايا غادي نحك واحد جوج دريسات ديال الثومه. حمقاتني انا غير الحكاكه، جرحاتني ماشي مرة ماشي جوج في صبعاني. غادي نحاول نجبد واحد ديال الثومه هذه حسن. هانتوما كلشي حدايا وما شفتهاش نسيتها. المهم هنايا غادي صافي هذه غادي نلوحها، غادي نبقى نستعمل انا غير هذه. شو شحال جرحاتني في يدي، والله الا مجروحة في يدي وصابره. صافي هنايا غادي نهرس هادوك جوج دريسات ديال الثومه. هانتوما كي كتشوفوا عرفتي الوقت كيجري يا البنات، الوقت كيجري والمغرب ما بقى لها والو. المهم خاصكي الماراطون في الكوزينة، المراة خصها الماراطون في رمضان والله العظيم. صافي هنايا البنات انا قديت la sauce ديالي وغادي نديرها، غادي ندير مليحة بطبيعة الحال. هنايا البنات انا راني راده الكوكوط ديالي، كي قلت لكم راه الكوكوط ديالي صافي سديت عليها ديال اللحم، بلاتي شوية عاد غادي نلوح l'haricot. والطويجين ديالي ديال البطاطا والزيتون راه حتى هو سديت عليه وخليته يطيب على خاطرو، باش غادي نجي كلشي غادي غيجيني قد قد. صافي هنايا غادي ندير شوية ديال الابزار. شنو اخر؟ المهم خليكم معايا باش نكملوا تتمات الفيديو. هنا غادي ندير قريصه ديال الكمون صافي، وغادي ندير شوية ديال الشاونيه. صافي هادشي اللي كاين، وغادي نردها فوق البوطه حتى تقلى، ومن بعد غادي نلوح عليها الخبيزه ديالي. هانتوما البنات شوفوا انا هنايا درت la sauce ديالي. La sauce ما كايناش شي وحده ما كتعرفش دير la sauce ديال البقوله. انا غير بغيت نشارك معكم الفطور ديالي وصافي، يعني بحكم انني يعني فقت معطلة، فقت 1:30 ونط ووجدت شوفي شحال من حاجة، يعني استفت المعينات ديالي، وجدت اللحيمه ديالي، وجدت الطاجين، يعني شوفوا شحال من حاجة درت. صافي هنايا la sauce ديالي هانتوما كي كتشوفوا رديتها فوق البوطه، راها بدات كتغلى ليا. هنايا ضروري la sauce ديالك حتى تبدا تغلى لك عاد تلوحي عليها الخبيزه. صافي ها انت شوفي كي ولات ليا، ها هي بدات كتعقد ليا la sauce ديالي. هنايا بدات تتعقد ليا la sauce ديالي. هنايا البنات راني رديت الزيتون مقطع كيتسلق. ها انتم الطويجين ديالي تبارك الله، ها هو راه طلع الغليه وعاود. وهنايا الزيتون اللي غادي ندير في الطاجين ديال الدجاج راني درتو كيتسلق باش نحيد منه داكشي الحامض وباش يطيب ليا. صافي هنايا البنات انا بغيت البقوله زدت فيها شوية ديال الزيتون مقطع، يعني بلاصة ما ندير الزيتون الكحل انا درت، ما لقيتش الزيتون الكحل درت الزيتون مقطع، كيجي غزال مع هو حامض، ما غنسلقو ما نغسلو ما والو، هكاك غادي نديرو باش غادي يجي حامض في البقوله. صافي وغادي نستمر بهذه الطريقة هذه البنات حتى طيب ليا البقوله ديالي، وخليكم معايا تشوفوا التتمة ديال الفطور. هنايا البقوله ديالي هيا وجدات البنات، ها نتوما كي كتشوفوا. هنايا غادي نزيد لها عصيره ديال الحامض، عصيره ديال الليم هو اللي كيجيبها غزاله. صافي وغادي نخليها طابت وغادي نطفيها. هنايا البنات انا درت لقيت شرف، جا الزوج ديالي جا وجاب التقديه، ايوا دوري عاوتاني التقديه ست فيها. هنايا البنات جاب الفريز عرفتي غزال، لقاه صدفة هكا فوقيته ديال قربيه المغرب بشي ساعة ولا ساعتين ولا هادي، يعني الخضرة وشوية dessert يعني كيبقاو يصادفوه الناس بحال هكايا. صافي هنايا الفريز جاب الفريز وجاب وقيله اللحم والكفته وهذاك الشيء. شوفوا الفريز تبارك الله كي داير غزال، ومازال وقيله شراه ب 10 دراهم والله 10 دراهم، ولكن غير ديال العصير، هذا غير ديال العصير البنات. صافي وهنايا البنات راه جاب اللحيمه تما ماني الخير، وجاب الكفتة. المهم هنايا انا كيعاوني. صافي هنايا غادي ندوز باش غادي نقطع داك الخبز ديالي راه برد ليا. هنايا l'haricot هي مغسوله وحطيتها. اللوبيا، غسلتها وحطيتها على وبغيت جنب باش هنايا غادي نلوحها نصاوب على اللحم. هذا هنايا البنات الرايب. كنت باغا ساعة ندير مازال ال flan ما نوجدو دابياش البنات، للسحور، ساعة الحليب مازال ما مازال ما دابياش. دابياش، لحقاش حنا الحليب شرينا واحد الكمية بزاف ودرناها في الفريغو في مازال ما ال congélateur. دابياش الحليب. صافي والقوق بغيت ديالي انا نصاوب الرايب صفيتو دابا حتى المور المغرب ان شاء الله، عاد غادي مازال ما ندير دابياش. ال flan ماشي مشكل. صافي، ال flan وهادشي اللي انا بقى. الرايب غادي الا بغيت نقطع ندير الرايب اللي معكم. خاصني نديرو بالنهار، غنقطع معكم الخبز. اما ال flan ماشي مشكل حتى من بعد الخبيز. الفطور عاد نديرو هذاك دغيا غادي نقطعو تيجهد. باش صافي غادي هنايا نديرو غادي ندوز الخبز صافي وغادي ديالي غادي ندوز نقطعو على جوج باش نديرو في ال congélateur. جاب اللي هنايا غنفطرو به الكفتة. نفطرو به واللي ما نفطروش به غنديرو في جاب هنايا ال congélateur. الكفتة وجاب هنايا هنايا البنات اللحيمه والكفته غادي ما غاديش نغسلو، غير غادي نقطعو في هنايا الميكات. تيعاوني ضروري يدخل هنايا للزنقة الزوج يعاوني ديالي، انا الصراحة. الزوج ديالي فوق ما لا تيجي يخطيه الصراحة عليا. تيعاوني في الفطور، هو هنايا اللي كيوجد معايا الخبيز، الطبيله البقوله. لا يخطيه عليا. هنايا والله يخلي الزيتون له اللي غادي نديرو مع صحته، بطاطا. كل ما كتمنى يا ربي، ها هو والله كيتسلق. تعالى يفتح عليه بيبان صافي الخير. والطويجين صافي ديالنا. هنايا ها نتوما والحمى كلشي راه وجد ليا. كطيب. الطاجين راه طاب، خصو غير يشرب شوية المريقه ديالو. ها نتوما ديالنا كتشوفوا هو البقوله كيطيب. طفيت عليها l'haricot انا هذا راه هو اللي دار عليه نشوف ولا ال commande اليوم، مازال. دار صبغة صافي هنايا بطاطا. الزيتون غادي نصفيه وغادي نديرو غير هكا من الفوق. الله يخليه ليا واللهم تعالى يخلي له الصحيحة ديالو والديه ويفتح عليه بيبان الخير ويعطيه ربي كل ما كتمنى. والله لحقاش vraiment كيدخل تيوقف معايا مسكين، تيقول لي شنو خصك شنو ديري، شافني عيانه يقول لي جلسي. الصراحة والله العظيم اللي عندها شي زوج بحال هكا تهلا فيه وديرو في عينيها، راه الرجال قلالو بحال هاد الناس والله القسم. انا بعدا تنقولها له، تنقول له الله يرحم الكريشه اللي تربيتي فيها والله العالي العظيم. الحمد لله. صافي هنايا انا البقوله ديالي قال لك لا بغاها تزيد تنشف، قلت له ها انت شعل عليها وخليها تزيد تنشف. وال citron انا مازال ما درتوش، خليته هو يديرو لحقاش هو ما تيبغيهاش حامضه بزاف. وصافي هادشي اللي كاين. هو تيقول لكم ديروا subscribe و abonner وتفاعلوا مع القناة. صافي هنايا البنات انا غادي ندوز باش غادي نقطع داك الخبز ديالي راه برد، غادي نخليه وحده غادي نخليها والشي الاخر صافي غادي نديرو في الميكات وغنديرو في ال congélateur. صافي ودوك الزويفات ديالي غنسوسهم نحيدهم نحطهم في البليصه ديالهم. هانتوما كي كتشوفوا، وفاش كنبغيهم تنجبدهم، كي عرفتي بحال اللي راه يلاه خبزتو دابا تنجبدو في الصباح وتيذوب وتنتغداو به ولا كنتعشاو به تيجي بزاف. هنايا البنات انا غادي غندوز لديك اللحيمه. عرفتي النهار عندي مبلوكي والله القسم الا النهار عندي مبلوكي ديال بصح، يدك هنا ويدك هنا ويدك هنا ويدك هنا، الله يحسن العوان. واخا راه الانسان تيعاونك وهادي، ولكن المهم هنايا شوفوا اللحيمه تبارك الله كي دايرة غزاله ما شاء الله. صافي هنايا غادي ندوز باش غادي نقسمها في الميكات. هنايا الكفتة ديال اللحم حتى هي غادي نقسمها في الميكات. وصافي وهذا الشيء اللي كاين. وال fraise غادي نديرو باش يتغسل، انا ما غاديش نعصرو اليوم لحقاش déjà انا عندي العواصر، عندي ديال الحامض، عندي ديال خيزو والليمون ودانون، ومع ذلك وقال لك شرف والو طحني لنا ال fraise مع الحليب ولا اللي بغيتي. قلت له راني ما عنديش الوقت، قال لك لا والو طحنيه لينا، وهو اللي غادي يطحنو راسو، انا ما غاديش نطحنو. شافني لاهية هو اللي غيطحنو. صافي هنايا اللحمة ديالي انا قسمتها لثلاثة يعني ثلاثة المرات ان شاء الله. صافي وغادي ندوز للكفيته حتى هي غادي نقسمها على جوج ديال المرات. صافي باش ملي نبغيها تجيني سهلة لحقاش راكم عارفين تكون مكونجوليه تجبديها تجيك سهلة. صافي وغادي نستمر بهذه الطريقة هذه ديالي، والمغرب راها قريبه ان شاء الله، الفطور ديالي راه واجد، الماكلة ديالي راها وجدات. غير هي شوفوا الانسان واخا تفيقي معطلة حاولي ما تضيعيش الوقت ديالك. صافي نوضي تكلي على الله وتصلي وتكلي على الله في ال potager ديالك، ديري هادي ديري الاخرى ديري هادي ديري الاخرى، كوني اكيدة انك غتستغرقي الوقت وغادي تجي مع المغرب نيشان. يعني يا اما الا ضيعتي الوقت وبقيتي لاهية وديري هادي وجلسي وارتاحي وهادي، راه ما عمرك غديري شي حاجة، راه غير طاجين وعصير غيجيوك صعاب. mais انا الحمد لله يعني انا خفيفة، انا ما نكذبش على الله انا خفيفة في شغلي. انا كي قلت لكم تنوض حتى 12 الوحدة ومع ذلك وشوفوا شحال من حاجة كندير. وعاد راه كو كانوا العواصر ندير حتى العواصر، كو كانت بيتزا ندير حتى بيتزا، انا بيتزا كنديرها سائله، راني شاركتها معكم في القناة ديالي. صافي وهنايا غادي نمسح ال potager ديالي. شوفوا تخيلوا معايا تجلسي تفطري وال potager ديالك هكا نقي ما شاء الله، الكويزينه ديالك نقيقيه، راه والله القسم الا انا بعدا تنرتاح، الفطور ديالي تيدوز على خير وبخير. صافي هنايا الزويفات ديالي ديال ال potager انا غادي نديرهم في طويصه ودرت لهم جافيل. وصافي وغادي ندوز باش غادي نوجد الفطور ديالي ان شاء الله، وخليكم معايا. صافي البنات انا ساليت الطويجين ديالي، انا زدت عليه الزيتون وصافي غطيتو. البقوله ديالي راها واجدة، وهنايا غادي ندوز اللحيمه ديالي راها طابت، غادي نلوح عليها ديك l'haricot من الفوق. صافي وغادي نسد عليها الكوكوط، وغادي نخليها حتى طيب على خاطرها. صافي المغرب البنات ما بقى له والو، باش ان شاء الله باش نحل عليها يعني صافي تكون طابت. هنايا البنات انا غادي ندوزها، نتوما شوفوا عاوتاني شنو خلق ليا شرف، قال لك والو ديري لنا الحرور. هما الحرور معروفين به هنايا في مدينة بركان، بحال نقولوا حنايا تكتوكه زعلوك، هما يقولوا له الحرور الحار. يعني كتشدي الفلفله حارة، كتكون حارة كتزبر. هنا البنات عرفتي فاش درتها كطيب الدار كاملة تسكرات وكلشي كيكحب. صافي هنايا البنات انا شديت غير 4 ديال الحبات. شوفوا كي غادي ندير ليهم. انا ما عمرني كنت كنعرف هاد الطريقة هادي، ولكن فاش جيت وتزوجت وسكنت في مدينة بركان انا ولات كتعجبني هاد الطريقة هادي. صافي كنتمنى انكم ما تبخلوش علينا ب subscribe وب abonner وتفحلوا معنا في القناة وديروا لنا كومونتيرات زوينين بحالكم وبحال وجوهكم، ولا يخطيكم عليا وتنبغيكم وتنموت عليكم، وكنتمنى انكم ما تبخلوش على اختكم فاتي شرف officiel. صافي هنايا خوتي غادي ندوز، غادي نكمل هذيك الفلفله، غادي نقطعها هكايا كاملة كيف ما قطعتيها. وصافي غادي نديرها في المقيله، غادي ندير ليها شوية ديال الزيت وغادي نخليها طيب. هنايا البنات انا هي باش نشرح لكم، هنايا فاش كديري الفلفله، يا الفلفله الحلوة يا الفلفله حارة، كديريها مع الزيت، هي مع الزيت وكتخليها حتى كطيح، يعني حتى ما حتى كتبدا تخليها طياب. هانتوما هنايا انا غادي نوض باش نستغرق الوقت ديالي. هنايا غادي نوض غادي نديرها، راني درتها فوق البوطه وشعلت عليها البوطه ودرت لها زويته وخليتها حتى هبطات. هنايا البنات انا ما بغيتش نكثر مطيشه حيت الفلفله ما عنديش بزاف، انا درت لها غير 3 مطيشات صغيورين. صافي البوطه هنايا انا راني جهدت عليها البوطه حقاش ما بقى والو المغرب، وخاصني البنات ندوز نوجد الفطور ديالي والطبيلات ديال الفطور ديالي. صافي هنايا انا رديت ديك الفلفله كطيب ليا، وغادي نقص عليها شوية البوطه وغادي نخليها وبلاتي شوية حتى تبدا طيب، عاد غادي ندير ليها مطيشه. صافي البنات انا هنايا غادي نرجع معكم باش غادي نوجد الفطور ديالي. هنايا البنات بغيت نشارك معكم هاد التمر، عرفتي التمر الغزال تيقولوا له التمر الجزائري عندنا هنايا في بركان، يعني بركان وجده، هاد النواحي ديال السعيديه بركان وجده عندنا هاد التمر هذا تبارك الله موجود، وهو اللي من داول في مدينة بركان وجده، يعني غزال ما شاء الله وحتى الاثمنه مناسبة. المهم هنايا البنات انا راه هذيك ديالي جاب شرف، انا قلت له راه باقي التمر، هانتوما باقا البوطه عندي جديدة، هذه الحمراء هذه مازال عندي جديدة، وجاب هو ديك الخضراء، mais معليش ما غاديش يضرب في الندم، غنجمعهم نخبعهم في الثلاجة. هنايا حنايا كنا بدينا بهذه، شرينا هاد الماركة هذه نجربوها، صدقات لنا حتى هي زوينة تبارك الله. صافي هنايا غادي نوجد الفطور لحقاش صافي هنايا البنات انا غادي ندوز باش غادي نوجد الفطور لحقاش الساعة عرفتي راها كدور، ما بقى والو للفطور. صافي هنايا غادي ندوز باش غادي نوجد الطبيلات ديالي، غادي نبدا غير نحط فوق هاد ال salle à manger حتى غادي يجي شرف يبدا يعاونني ويدخل معايا ان شاء الله البيت لداخل. صافي هنايا غادي نستمر بهاد الطريقة هادي حتى غادي نكمل ان شاء الله باذن الله. صافي هنايا هذه السالات، صافي هذه غادي نلوحوها السالات. صافي هذه السالات غادي نلوحوها، والله القسم الا كتعياي بما معنى الكلمة، كتعياي وما تقدريش تقولي احسن. هنايا شوفوا البنات الجبانه ديال البليغات اللي كنت درت السالات، والله الا السالات عرفتي شرف، عرفتي ما شاء الله تياكل الشباك يا راجلي بزاف. دابا عاوتاني خاصني نعاود هي نرتاح هاد اليومين ونوض لحقاش راني عيانه شوية، ونوض عاوتاني ندير هاد البليغات ولا الشباكيه ما بقاتش والله القسم. درت عليهم تبارك الله شي 3 كيلو ولا 4 كيلو، والله ما بقات البنات. اليوم 10 ايام في رمضان والله ما بقات الشباكيه. والبليغات ها نتوما كي كتشوفوا هي خوات الطاسه، mais معليش ماشي مشكل ان شاء الله ياكلها وبالصحيحه والسلامة وبطول العمر وبالرزق، ماشي مشكل. الله يخليه ليا، نديرها له اختي نديرها له. صافي هنايا البنات انا غادي نوجد الفطور ديالي. هنايا غادي ندوز قال لك والو تحطي لنا شوية ديال الكعك. حنا الكعك كنا درناه قبل رمضان لحقاش كانت عندنا. واحد الجنازة، يعني حناه ديال الزوج ديالي كانت توفات، وكنا كنت درت شوية درت انا ماشي الكعك، انا ما درتش الكعك، انا درت واحد الشكل انا غنجبدو دابا نوريه لكم. هذاك اللي مرشم كنت هذا كنت درتو انا باش بزينا الصواب ديالنا في الصدقات وداك الشيء. وهذاك المراشم وقيلا واش كانت دارتو وقيلا عمتو، كانت دارتو عمتو وجابتو لينا. هما هنايا معروفين، هما هنايا بالكعك وبهذا ديال المراشم. سبحان الله العظيم. في رمضان شوية هنايا خوتي ماما راه ال demande ديالي هي الكعك ديال البركان، واخا تعيا ان شاء الله تعيد به في مكناس ان شاء الله الا بقينا بالحياة ان شاء الله باذن الله. ندير لها شوية نصيفط لها. صافي هنايا غادي نستمر بهذه الطريقة هذه ونوجد الفطور ديالي، وهانتوما معايا خوتي. صافي والمراة ما كاين غير جري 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 جري، دير هادي دير هادي دير هادي. ملي كتفيقي الله يستر ما كتريضيش ما كتجلسيش، والله العلي العظيم. هنايا البنات انا راني عيانه والله العظيم البنات الا راني عيانه، وربي اللي عالم بيا، ويعني والدواء ودوزت في السبيط عند في la clinique وهذه، ومع ذلك وضروري خصك توقفي، ضروري خصك تأدي الواجب ديالك. العصير ديالي ها هو واش غادي نديرو معليش. هنايا البنات انا عندي العصير ديالي انا اليوم راه ما درتش لا عصير لا حتى شي حاجة، ومع ذلك شرف راه دار العصير ديال غنشاركو معكم في الاخر، راه دار العصير ديال ال fraise اللي جاب. قال لك صافي غير خليني انا ما قلتلكش ديري، مشى شافني غسلته حيد له ديك الورقة ديالو ومشى راه طحنو، راهي ما صورتش لكم شرف تيطحن العصير. صافي هنايا غادي نحاول نخوي الطبيله ديالي، لحقاش هاد ال salle à manger كندخلها لداخل البيت الكلاس باش كنحط عليها الصينية داتاي ونحط عليها العواصر ونحط عليها الخبز والشي الاخر كنحطو فوق الطبلة اللي كناكلو فيها. صافي هادشي اللي كاين. المهم هنايا انا ساليت، المهم صافي انا هنايا ساليت. شوفوا هذيك الحرور الحار، شوفوا كي ولات البنات كتولي بحال شكل تكتوكه. المهم الناس اللي كيعرفوا تكتوكه، يعني تكتوكه ديال الفنجان ومطيشه والفلفله ولا هذه. صافي وهنايا انا ساليت ان شاء الله. شوفوا كي كتجي غزاله. شوفوا شتي بنادم اللي تيكون خفيف. هانتوما وجدت كلشي وقديت كلشي، والطبله ديالي الفطور راها واجدة. شوفوا شحال الساعة 6:15، كلشي واجد. 5:45، سمحي لي، يعني 5:45. صافي هنايا الطبيلات ديالي ديال الفطور عاوني فيهم شرف، مسكين عاوني في الطبيلات كاملين، وجد معايا مسكين العزيز ديالي. المهم وجدت الطبيلات ديالي، ها نتوما كتشوفوا كي واجدين. انا غنخلي غير اللحيمه ما غاديش نحطها دابا، تنحطها سخونة وداكشي اللي سخون حتى الاخر. المهم هنايا شرف والو قبل الفطور، يعني ضروري خاصو يعاونني ويسالي ويخرج الجريدة على برا، يسقي الوريدات اللي عندنا في الجرده على برا. صافي كي كتشوفوا البنات ها نتوما انا ساليت، الكوزينة ديالي مجموعة نقيقيه. صافي وهادشي اللي كاين. صافي كنبغيكم وكنموت عليكم، وبصحه فطوركم، وتنتمنى لكم شهية طيبة يا ربي، وكنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا دوزتوا هاد 10 ايام على خير وبخير وفي صحة جيدة يا ربي. والله ان شاء الله يكون علينا بالصحة والسلامة والضوء العوينات، واللي عنده والديه الله يخليهم له، واللي ميتين الله يرحمهم. صافي البنات انا هنايا حطيت كلشي، حطيت الفلفل ها نتوما ها العصير باش ما تقولوش راه فاش كنت كنوجد انا الطبلة نص شرف راه كان تيطحن العصير ديال ال fraise، قال لك والو بغينا العصير ديال ال fraise، قلت له يديروا نتايا وخطيني عليك انا، وداروا مسكين وحطوا الله يخليه ليا. انا دائما تنقول له الله يخليك ليا والله يخلي لك الصحيحة ديالك يا ربي. ها نتوما شوفوا حطيت كلشي فوق الطبلة تبارك الله، والطبالي معامرين، وتيقلب في الثلاجة قال لك باغي يزيد يحط شي حاجة، عينو كبيرة بحال الوالد ديالو والوالدة ديالو. صافي هنايا مهم قدينا الامور ديالنا، سالينا الفطور ديالنا راه هو واجد. انا شاركت معكم الفطور ديالي كامل، وكنبغيكم وتنموت عليكم، وتنتمنى انكم ما تبخلوش عليا ب les abonnés ديالكم، واللي ما مفعلش عندي في القناة يتفعل عندي في القناة، و les commentaires ديالكم انا بغيت نشوف les commentaires ديالكم الزوينة باش تزيدوا تعطيوني القوة ونزيد ندعم القناة ديالي باذن الله. وكنتمنى انكم توقفوا في جنبي، والحمد لله راني وصلت ل1000. كنتمنى انكم ديروا لي les commentaires. وصافي هادشي اللي كاين. والمغرب اخوتي راها صافي راها غادي تودن، غادي نسدوا الباب ديال الجرده البرانيه وغادي ندخلوا بحالاتنا. وكنبغيكم وكنموت عليكم، وكنتمنى انكم ما تبخلوش على اختكم فاتي شرف officiel، ودائما غنبقى نعطيكم الجديد والهلا يحشمنا. ورمضان مبارك سعيد، و10 ايام ان شاء الله تدخل عليكم بالصحة والسلامة وبطول العمر يا ربي، وكل ما كتمناوه يا ربي. والله يرحم با حبيبي ويرحم الجميع ويرحم جميع الامة الاسلامية. وخليكم معنا مع مصطفى مع شرف وتيسقي الوريضات. يلا مع السلامه، كنبغيكم وكنموت عليكم. صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا نغفر.